الخليل وفى لربه وأبلى بلا إله إلا إلهه أهلا لكعبة بناها وملة بداها على نبينا وعليه الله صلى. هو الخليل وفى لربه وأبلى بلا إله إلا إلهه أهلا لكعبة بناها وملة بداها. هو الخليل وفى لربه وأبلى بلا إله إلا إلهه أهلا لكعبة بناها وملة بداها على نبينا وعليه الله صلى. هو الخليل وفى لربه وأبلى